السلام عليكم متتبعينا الاوفياء، زبايننا الكرام، مرحبا بكم في محلات برانتو ولاية تيارت. كما وعدناكم كل يوم جديد وغير جديد. تفاعلوا معنا خوتنا، بارطاجيونا ال live، يرحمكم الوالده. جبنا لكم بضاعة جديدة ما شاء الله. اليوم كاين live spécial في ال sortie de bain، ال sortie de bain تاع نساء وتاع رجال، كاين في ال simple، كاين تاع عرايس، كاين بزاف les modèles. مرحبا بكم خوتنا، تفاعلوا معنا، بارطاجيونا ال live، يرحمكم الوالده. دخلوا les modèles في جديد، تفاعلوا معنا خوتي، مرحبا بكم. هام لكم les modèles، كاين في الفيكتوريا اللي كمل او زاد دخل، وفرنا هذه المرة فيكتوريا. هذه المرة كاينه انس في ال couette، في ال drap، في كلش، في ال sortie de bain، في كلش. مرحبا بكم خواتنا. كاين sortie de bain تاع نساء وتاع رجال، وكاين تاع بياسه دربناه السمانه اللي فاتت تكمل، زدنا وفرناه تاع 280 الف. نبداو على بركة الله، بسم الله. خوتنا دخل هذا ال sortie de bain جديد، خلينا نشرحوا لهم شوية. هذا شوفوا مطروز هنايا بالعقاش، هنايا عنده هذه البييره هنايا ما شاء الله. شوفوا هذه، زيد لنا هذا شيخ، استنى يبينوا لهم هكا كيف داير. تفتح لي وجد les couleurs ونوروا لهم. خياتي العرايس، جبنا لكم sortie de bain حاجة شابه والسعر ما شاء الله. هاوليك بال brodé تاعو، هاوليك الصورة تتكلم. هذا وش يجي فيه؟ هذا يجي فيه ال sortie de bain والفوطه والسربيته تاعو. دوك نزيدو نوريكم les couleurs تاعو. هاوليك كاين هذا اللون الثاني، هاوليك هذا الورده كيما كيف كيف، هما dessin واحد برك، الالوان يختلفوا برك. هذا شو كيف داير، هاوليك كوفيرطات 7 بمليون ما كانش يدخلوا ان شاء الله السمانه الجاية باذن الله نوفرهم لكم ان شاء الله. عندكم اللون الثالث، هاوليك ال rose بال blanc. هذا كاين blanc بال beige وكاين blanc بال rose. هاوليك شوفوا la guipure تاعو broderie bien بالعقاشه هذه ما شاء الله، حاجة شابه. sortie de bain والفوطه تاعو والسربيته، هذا السعر تاعو 450 الف فقط، ماشي 520، ماشي 480، 520 الف فقط. هاو اللون الرابع تاعو، هاوليك هذا في ال rose تاعو، هاوليك broderie، الوان متناسقه مع la broderie بالبيره تاعو ما شاء الله. sortie de bain فوطه وسربيته ب450 الف فقط. جبنا ال modèle deuxième تاع فيكتوريا، سرابيت تاع 10,000، بالك واحد اليومين باذن الله نوفرهم ان شاء الله. كملوا هذوك sortie de bain تاع فيكتوريا، هاوليك sortie de bain فيكتوريا غنية عن التعريف. هاوليك بالحزام تاعو، هاوليك زيد ورينا الالوان تاعو، كاين الالوان تاعو ما شاء الله. هاوليك قعدات معمرين، كاين تاع 360، كاين تاع 450. هاو اللون الثاني تاعو فيكتوريا هذا، هاوليك كيف كيف sortie de bain فوطه سربيته. هذا اللون الثالث تاعو، هذا ال rose، هذا ال saumon، كاين الفوشيا، وهذا ال rose clair. هاوليك sortie de bain فوطه سربيته في الفيكتوريا، في الشبوب في الهبوب ما شاء الله. هاوليك زيد ورينا اللون الرابع تاعو، هذا فيكتوريا sortie de bain تاعو في quatre couleurs. هاوليك اللون الرابع تاعو حاجة شابه، sortie de bain بالفوطه تاعو بالسربيته. افتح لهم واحدة سربيته يشوفوها. هاي sortie de bain، هاي السربيته تاعو تجيب بروديه هنايا، حاجة شابه، tissu تاع الترك ما شاء الله. هاوليك sortie de bain فوطه وسربيته ب450 الف فقط، 450 الف. خوتنا رجال ما نسيناكمش، فيه les couleurs ما شاء الله. هذا وصيتونا عليه كمل وزدنا دخل منه وعجبكم بالبزاف. هذا. اللي خاصها sortie de bain تاع رجال، مرحبا بكم. هذا حاجة شابه، هذا بشهادة تاع الزباين تاعنا عجبهم، زدنا وفرنا منه. هذا برك ملاحظه، يجي sortie de bain والسربيته تاع وجد les couleurs باش نبينو لهم. هاوليك هذا في الفيرزاتشي، هاوليك sortie de bain والسربيته تاعو فيه هذا ال gris clair، فيه gris هذا gris foncé تاعو gris souris. هاوليك sortie de bain فيرزاتشي في الخشين، هاي ليك سربيته bouclette، حاجة شابه. هذا عجبهم بزاف، هذا غير profitيو منه. وكاين هذا ال marron تاعو وزيد لنا ال bleu تاعو في trois quatre couleurs. هاوليك ال bleu تاعو من الفوق، جبنا ال bleu تاعو كيف كيف برك. الباطا كاين باطا كبيرة وكاين صغيره. هاوليك sortie de bain تاع رجال فيه غير السربيته هذا وال sortie de bain في الفرزاتشي. هذا السعر تاعو يدير 480. هاوليك ال bleu تاعو، حبيتوه بزاف ال bleu تاعو. هذا sortie de bain تاع رجال فيه quatre couleurs، فيه ال sortie de bain والسربيته. هاوليك السعر تاعو 480 الف فقط. ال sortie de bain تاع بياسه وصيتوني عليه بالبزاف، او زاد دخل بقوة هذه المره. هذا تركي اصلي، هذا السعر تاعو 280 الف. افتح افتح، فرغ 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 يا شيخ انس. هاوليك فيه الجوتشي تاعو، فيه الجوتشي بال blanc تاعو، فيه la couleur ال marron هذه، كاين ال gris clair تاعو، هاوليك ال gris clair تاعو. وعلى كل حال الالوان تاع الرجال يجوا في ال foncé، فيه ال gris وال bleu nuit تاعو وزيد ال marron. هذا السعر تاعو 280 الف. هذا اللي وصيتونا عليه زاد خلاص، زدنا وفرناه بقوه. خوتي اليوم كان live spécial في les sorties de bain تاع نساء تاع رجال. نعاود لكم les prix. كاين deux modèles تاع فيكتوريا هاوليك وتاع العقاش، هذا السعر تاعو 450 الف، راه prix promotion spécial خياتي العرايس. وتاع الرجال كاين هذا تاع 480 وكاين تاع بياسه 280 الف. خوتي نشكركم على المتابعة والاصغاء، ربي يحفظكم ان شاء الله. partagez لنا ال live، والسلام عليكم ورحمة الله.